السلام عليكم متابعين قناة شوف أفكار. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نقوم بإصلاح هذه القطعة هذه كما ترونها. هذه القطعة هذه راه كتخدم بنفس الطريقة اللي كيخدم بها هذا الكيبل، هذا كيبل او تي جي مع الهاتف. كنت في حلقة سابقة شاركت معكم طريقة إصلاح هذا الكيبل هذا. سأضع لكم رابط الحلقة في أسفل الفيديو اللي ما شافش الحلقة. وكنت وعدتكم غادي نشارك معكم طريقة إصلاح هذه القطعة هذه الثانية حتى هي راه كتصلح. اسمحوا لي تعطلت عليكم شوية فقط ظروف العمل. أولا قبل ما ننتقل باش نصلح هذه القطعة هذه غادي نشارك معكم مميزات ديال هذا الكيبل هذا أو هذه القطعة هذه بالنسبه للناس اللي ما عارفينش او علاش كنستعملوهم. اولا هذا الكيبل هذا وهذه القطعه بحال المهم كيستعملوا طريقه وحده فقط. هذا الكيبل هذا عنده هذا طويل، كيكون عنده هذا الخيط هذا طويل. اما هذه القطعه هذه صغيره، هما كيستعملوا بنفس الطريقه. هذا الكيبل هذا وهذه القطعه هذه كينفعوا الناس مثلا اللي كيصوروا الفيديوهات بالهواتف ديالهم او الصور، او بغيتي مثلا عندك شي حاجه من اليو اس بي او كارت ميموار خارجيه بغيتي تدخلها مثلا للهاتف ديالك. لان ملي كتصور الصور او فيديوهات بالخصوص الناس اللي كيصوروا بزاف كتكون صعيبه تبقى تحيد كارت ميموار او كارت اس دي من الهاتف وتبقى تركبها في البي سي ديالك. هاد الطريقه هذه المهم صعيبه شويه، خصك تطفي الهاتف، غادي يطفى وهذا باش تخرج كارت ميموار. ولكن هذا الكيبل هذا راه كيسهل عليك بزاف ديال الحوايج. كنحتاجوا الى هاد الليكتور اللي كنركبوا فيه كارت ميموار خارجيه من هذا النوع، او مثلا تستعمل يو اس بي، او كاينين هاد الليكتورات هادو اللي كيخدموا بزاف ديال انواع ديال كارت ميموارات او كارت اس دي. هما كيخدموا بنفس الطريقه. مثلا كنركبوا هاد القطعه هذه الصغيره بهذه الطريقه هذه في الهاتف، كندخلوا هاد اليو اس بي او كارت ميموار هنا، هذا ليكتور ودرت فيه كارت ميموار خارجيه. ديك الساعه كنهزو دوك التصاور والفيديوهات كنرجعهم لهاد اليو اس بي او كارت ميموار، او ممكن الى عندنا شي صور او شي حاجه من هاد اليو اس بي ممكن نرجعوها الى الهاتف. الان غادي نقوم باصلاح هاد القطعه هذه. كنقوم باستخراج القطعه بهذا الشكل هذا، كنبرك هنا، كنحتفظ على هاد القطعه. اولا كنحتاجو ابره الخياطه، ابره ماشي كبيره، متوسطه الحجم، المهم ابره صغيره. كنشوف هاد السنان هادو كنشوف فيهم ياك ما تهرش شي واحد. الا جاب الله فقدنا شي واحد هنا راه ما غاديش تصلح هاد القطعه هادي، لان 95% و 90% كيكونوا هاد السنان هادو او هاد السنان اللي تيكونوا هنا غير معوجين. ولكن إن جاب الله هاد السنان هادو اللي هنا هادو راه رقاق بزاف، الا كانوا مهرسين او شي سنه في هاد المكان هذا مهرسه راه ما غاديش تصلح القطعه بلا ما تعيي راسك. ولكن كما قلت لكم 95% راه كتلقاوهم غير معوجين ماشي مهرسين. الا لقينا مثلا انا لقيت انا هادي راه كان فيها المشكل ما كانتش خدامه وصلحتها، عاد شاركت معكم الطريقه في هذا الفيديو، ولكن راه صلحتها دابا، راه قديتها مزيان. كنشوف هنا انا لقيت هاد البلاصه هادي معوجه، هاد السنه هادي هابطه لتحت. الا لقيتي اي سنه المهم حاول تقدهم مزيان، يتقدوا مزيان، طلعوهم حتى يكونوا في الصف واحد، ما تكونش وحده هابطه وحده طالعه، يكونوا مقادين مزيان. وحاول باش ما تهرس شي وحده. المهم غير بالابره راه كطلعها بحال هاد الطريقه هادي، كتقدهم ولا كتبرك عليهم بحال هاد الشكل هذا من التحت، بحال هاد الشكل هنا، حتى كتقدهم مزيان وما تطلعهمش بزاف، تيكونوا مقادين شويه بحال هاد الشكل. ثم كترجع لهاد البلاصه هادي.
هاد البلاصه هادي، هاد السنن هادو صعابين يبانوا يبانوا في الكاميرا. حتى هما لقيتهم معوجين، هادو لقيتهم معوجين بزاف، ولكن حاولت حتى قديتهم واحد بواحد. كتقدهم هنا واحد بواحد، او يمكن لك راه هادي كتفتح، يمكن لك كاينه واحد البلاصه هنا راه ممكن تحيدها، ممكن تحلها هنا. ها هي كتحلها هادي كما كتشوفوا باش يبانوا لك مزيان. الا ما قديتيش تقدهم بلا ما تحل هادي، حاول تحلها ماشي مشكل، ولكن حاول عليهم باش ما يتهرسوش. هانتوما قديتهم مزيان. المهم كنقدهم بهذه الطريقه هذه. انا قديتهم غير كنوريكم دابا كيفاش كتقدوهم. كتقدوهم كاملين حتى كيكونوا مقادين هاد السنان هادو مزيانين كما كتشوفوا. صافي. كنحاولوا نركبوا هاد القطعه هذه بالطريقه اللي هي صحيحه. هاد الطريقه هذه كتدخل في هذا المكان هذا. حتى الا ما قدرتيش تحيد هاد القطعه هذه ولا شي حاجه، راه ممكن تقدوهم غير هنا، ممكن تقدوهم غير في هاد المكان هذه بلا ما تحيد هاد القطعه هذه. ممكن تحاول تقدوهم غير هنا. صافي كنردوها. كما كتشوفوا هذه هي الطريقه باش نصلحوا هاد القطعه هذه. المهم انا راه كنت صلحتها من قبل باش نشارك معكم الطريقه، حتى جربتها القطعه صحيحه الطريقه باش نصلحوها، عاد شاركتها معكم. كما كتشوفوا الان ركبتها راه خدامه. المهم راه كتخدم. هاد الطريقه راه ناجحه 100% ما فيهاش زعما الشك. الا كانوا دوك السن كما قلت لكم ما مهرسه السنه ولا شي حاجه، اما الا كانوا السنان غير معوجين، راه الطريقه راه صالحه. غادي الا كانوا كما كتشوفوا، الا كانوا السنان غير معوجين في هاد القطعه هذه، راه غادي يتصلحوا، غادي تقدم مزيان، غادي تصلح. اما الا كانوا مهرسين راه ما غاديش تصلح. كنتمنى اخوتي يعجبكم هذا الفيديو هذا وتستافدوا منه. ولا عجبكم ما تبخلوش عليا بالزر لايك. ولا كنتي اول مره كتشاهد في هذه القناه هذه، ما تنساش تشترك في القناه. ان شاء الله حتى نتلاقاو في الفيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.